الإعلان الرسمي لبرامج شهر رمضان معي أنا مريم ميمي. رمضان كريم، إن شاء الله تستمتعوا معي. يا أغلى قلوبي تابعوا، من قلبي أقول بكل حنين، كل عام وانتم طيبين. يا ربي يعاد عليكم بخير، صحة وسلامة طول العمر، ضحكة رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رمضان كريم يا أحلى متابعين، أسأل الله أن يعيدها عليكم بالصحة والعافية واليمن والبركات، وأن يتقبل منا ومنكم الصيام وقيام الليل وتلاوة القرآن، وأن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته يا رب العالمين. يسرني أن أقدم لكم الإعلان الرسمي لبرامج شهر رمضان المبارك بإذن الرحمن. معي أنا مريم على قناتي في اليوتيوب، وصفحتي على التي كتوت، حيث أعددت لكم باقة مميزة ومتنوعة تجمع بين الفائدة والمتعة طوال الشهر الفضيل. البرنامج الأول، نواصل سلسلة القرآن الكريم كمنزل، حيث نكمل بإذن الله من السورة 41 إلى إتمام جميع السور، سائلين الله أن يجعلنا من أهل القرآن الذين يتدبرون آياته ويعملون بها. سيكون الموعد مساء يوم الخميس من كل أسبوع بإذن الرحمن. البرنامج الثاني، نتعرف على أهم الفتوحات التي قام بها النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة الكرام رضوان الله عليهم، والجهود العظيمة التي بذلوها في نشر الإسلام. سنتحدث عن أبرز المعارك والفتوحات خلال الشهر الفضيل، وذلك مساء يوم الأحد بإذن الرحمن. كما ستكون هناك فيديوهات قصيرة يومية متنوعة، وفيديوهات قصيرة لأهم البقالات الجزائرية بإذن الله. البرنامج الرابع، تحدي الذاكرة، حيث سنعرض كل أسبوع مجموعة من الألغاز والتعرف على حلولها، لنستحضر تراث الأجداد والألغاز العربية الجميلة، وذلك مساء يوم الاثنين بإذن الرحمن. البرنامج الخامس، بما أن رمضان شهر مشهور بالأطباق الشهية، سنتعرف كل أسبوع على دولة عربية وطبقها الرسمي في الشهر الفضيل، وأهم ما يميزها من عادات وأكلات رمضانية، وذلك مساء يوم الثلاثاء بإذن الرحمن. كما يسعدنا أن نتعرف على كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يستقبل شهر رمضان، وماذا كان يفعل خلاله هو والصحابة الكرام وأهل بيته، مع قصص قصيرة وعبر جميلة، وذلك مساء يوم الأربعاء بإذن الرحمن. ولأن الجزائر من أهم البلدان التي تتميز بحلويات وأطباق رائعة في رمضان، سنتعرف على أشهر الحلويات الجزائرية وأطيب الأطباق التقليدية، وذلك مساء يوم السبت بإذن الرحمن، بالإضافة إلى فيديوهات فكاهية قصيرة ترفه عن النفس وتطفي أجواء من المرح خلال الشهر الكريم. كما ستكون هناك سهرات بث مباشر لمدى تقاريب الساعة يوم الجمعة ويوم الاثنين ويوم الثلاثاء، لنتواصل معا ونتحدث في أجواء رمضانية مميزة. رمضان كريم، وأسأل الله أن يجعلها شهر خير وبركة علينا جميعا، وأن يوفقنا فيه لكل ما يحب ويرضى في كل أيامات الأسبوع. رمضان كريم. رمضان كريم يا أحلى يوم، يا أغلى قلوبي تابعوا، من قلبي أقول بكل حنين، كل عام وانتم طيبين. يا ربي يعاد عليكم بخير، صحة وسلامة طول العمر، ضحكة تزين كل الأيام، وهمومكم تطير مع السحر.
في الأسحار، واكتب لنا عتق وغفران، وارزقنا فرحة بعد الصبر. رمضان